الشتا في شهر 8، اللهم بارك. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، لا إله إلا الله. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان الله العظيم، كتسمع الصوت ديال الرعد راك كتعرف علم يقين وحق يقين وعين يقين أنه لا يعلم جند ربك إلا هو. راه هذاك باقي مغطي مزيان، هاد شوية ماشي مشكل، مخلينو الفراش، هادو مغطين. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. ما عرفت إخواني الكرام واش كتسمعوا الصوت ديال الرعد ولا لا؟ لا إله إلا الله. شهر 8 والشتا والرعد، الناس اللي غادا للبحر مساكن mais non. تأسفت ليكم، سير تقدروا شي حاجة لراسكم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. شوف كتشوف البرق في كبد السماء كتعرف العظمة ديال الله، كتسمع الرعد قوة وحجم الصوت ديال الرعد كتعرف انه العظمة ديال الله تفوق كل شيء. كتعرف راسك شو كتسمع صوت كتعرف راسك التصغير بزاف مقارنة مع الصوت، وهذاك الصوت صوت الرعد اللي هو جند من جنود الله سبحانه وتعالى. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الحال معمره، اللهم بارك. حاج محمد خونا، تحياتي. الله يبارك فيك، الله يحفظك. والدنيا راه شتوات، اللهم بارك. الحمد لله، حيدت الغبرة. وي الله يا ودي، وتا تحيد اللي بغات، ما تحيدش غير الغبرة. والله يا ودي، الله سبحانه وتعالى فعل لما يريد. هانتم اخواني الكرام التراب، شو التراب كيتكركب مع هذه الشتا الاولى. اللهم بارك. ما شاء الله.